عبوديته لله. وفي السجود له سبحانه تتجلى العبودية في أكمل صورها وأعظم معانيها وأعمها لسائر الأعضاء، ليأخذ كل جزء من البدن حظه من العبودية. قال شيخ الإسلام رحمه الله: أعز ما في الإنسان وجهه، فوضعه على الأرض لله غاية خضوعه ببدنه، وهو غاية ما يقدر عليه من ذلك. والسجود لله كثر ذكره في القرآن، فتارة أمرا به، وتارة ذما لمن تركه، وتارة ثناء على فاعله، وتارة إخبارا عن سجود عظماء الخليقة وعمومهم. فأخبر الله عن الملائكة أنهم يسجدون لله، قال سبحانه: إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. وأثنى تعالى على أنبيائه وصفوته من أوليائه لسجودهم له، فقال: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا، إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. والذين أوتوا العلم قبل مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أسلموا بعد البعثة، إذا يتلى عليهم القرآن يخرون للأذقان سجدا. وأخبر الله أنه إنما يؤمن بآياته الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. وكان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يظهر افتقاره وذله لله بطول السجود في قيام الليل. قالت عائشة رضي الله عنها: يسجد السجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه. رواه البخاري. ويتوسل إلى الله بسجوده ويقول: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. رواه مسلم. ومن عبادة الصحابة رضي الله عنهم كثرة السجود لله، حتى ظهر السمت والخشوع على وجوههم. قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وأمر الله جميع الثقلين بالسجود له، فقال: فاسجدوا لله واعبدوا. وذم الذين لا يسجدون، فقال: فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. وهدهد سليمان عليه السلام أنكر على قوم لا يسجدون لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. وأحب الأعمال إلى الله الصلاة، والسجود أفضل أفعالها، ولا يتكرر ركن مرتين في ركعة سواه، ونصيب الأرض منه أكثر من نصيبها من جميع الأفعال. فالعبد يسجد على 7 أعضاء، ومواضع الصلاة سميت به فقيل مسجد. قال ابن القيم رحمه الله: السجود سر الصلاة وركنها الأعظم وخاتمة الركعة، وما قبله من الأركان كالمقدمات له. ولما كان السجود غاية الذل لله والانكسار ونهاية المسكنة والافتقار، كان اقترابا من الله. قال تعالى: واسجد واقترب.
فأمر أن يجتهد الساجد في الدعاء لقربه من القريب المجيب. قال عليه الصلاة والسلام: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. رواه مسلم. السجود خضوع بين يدي الرب وخشوع له وتذلل لعظمته، وهو سبب لرفعة الدرجات وحط الخطيئات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم. وإذا اشتدت الكروب وضاق الصدر من الهموم فالسجود يبددها. لما كذب النبي صلى الله عليه وسلم ضاق صدره وعظم كربه، فأمره الله أن يلجأ إلى ربه بالتسبيح والسجود. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. في السجود إغاظة وتحزين للشيطان لما يرى من استجابة المؤمن لربه وعبوديته له. قال عليه الصلاة والسلام: إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان يبكي يقول: يا ويله، أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة، وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار. رواه مسلم. وفي آخر الزمان تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يفيض المال حتى لا يقبله أحد، حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. متفق عليه. وفي أرض المحشر إذا أصاب الناس من الكرب ما لا يطيقون بحثوا عمن يشفع لهم عند ربهم كي يفرج عنهم ما هم فيه، حتى إذا أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشفع لهم عند ربهم لفصل القضاء بين العباد، قال عليه الصلاة والسلام: فأنطلق حتى أستأذن على ربي فيؤذن لي، فإذا رأيت ربي وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله، ثم يقال: ارفع رأسك وسل تعطى، وقل يسمع، واشفع تشفع، فأرفع رأسي فأحمده بتحميد يعلمنيه ثم أشفع. متفق عليه. وهو علامة يعرف بها النبي صلى الله عليه وسلم أمته يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: ما من أمتي من أحد إلا أنا أعرفه يوم القيامة، فإن أمتي يومئذ غر من السجود محجلون من الوضوء. رواه أحمد. وهو أمارة بين المؤمنين والمنافقين في الآخرة، فلا يمكن من السجود لله في عرصات القيامة إلا من كان سجوده خالصا لله في الدنيا. قال تعالى: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يكشف ربنا عن ساقه فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة، ويبقى من كان يسجد في الدنيا رئاء وسمعة، فيذهب ليسجد فيعود ظهره طبقا واحدا، أي يصير عظما واحدا بلا مفصل لا ينثني، فلا يقدر أن يسجد. متفق عليه.